فلا إذا حدا نبهك ما تقولي شيء، تغلطي وبتقوليه؟ إذا حدا قال لك ما تقولي هالشيء أو هالكلمة، إيه؟ ممكن تغلطي وتقوليها؟ 1% يمكن. 1%؟ ليه؟ أنا اليوم نفسي تكون هالواحد 99%. ما أنا عشان خاصة لما أكون مع الناس بحبهم. فبتلاقيني بتكلم تلقائيا، فأنسى إنه أنا قدامي في لئيم بده يخسرني. بس أنا ما رح، أنا ماني لئيمة. لا، مش أنت. أي بعرف. أنا كثير منيحة، بس بتمنى عليك تخسري، لأن بحال سحبتي كلمة من هالكلمات الموجودة. نعم. قدامك الكلمة المفروض تسحبيها، مش المفروض تقوليها، لازم تسحبي هالكلمة. صعبة، قولي لي شو هي؟ ما بعرف. يلا اسحبي اللي بدك اياه. أي وحدة؟ الأولى. يلا. الأولى. شو الكلمة الممنوعة تقوليها؟ ولا مرة الكلمة الممنوعة تقولها فلة، لأن إذا بحال قلتيها رح تقلدي فنانة أو فنان. كم مرة حبيتي؟ ما حصلش لسه، صبرك شوية، استنى حبة بشويش عليا. أما يا نادين عليك حركات تان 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 من غير مكياج ولا لا تان تان تان، والوسط والوسط ده يا اختي عليه. شو سريعة هالفقرة، رح تطول كثير شكلها. كم مرة حبيتي؟ كتير. بتحسي انك مظلومة فنيا ولا انسانيا اكثر؟ كتير. كم مرة تمنيتي الموت لشخص اذاكي؟ بعد الشر. كيف علاقتك مع بنتك؟ ما شاء الله اختي. الصباح بتحس انه ظلمت بنتها هويدا، انت فلة بتحسي انه ظلمتي بنتك؟ انا بحب بنتي. شي مرة فكرتي تعتزلي؟ اسرع اسرع. اجل. زعلتي على رجاء بالمليح؟ يا ما تفكرينيش الله يخليك، هذا المكياج راح كله. الله يرحمها رحمة الله، لأنه عن جد قعدت 3 أيام، لأنه 12 يوم قبل ما تتوفى كلمتني الله يرحمها. بتفكري بالموت؟ كثير. كثير بتفكري بالموت؟ كثير. زعلتي عليها أكيد، على رجاء بالمليح؟ زعلت كأنه واحدة من إخواتي والله العظيم، لأنه خاصة رجاء إنسانة خفيفة مثل الريشة وطيبة وملاك يعني. كم مرة خنتي حبيبك؟ كم مرة خنتي حبيبك؟ أسرع. أنا ما خنتوش. هو خانك؟ لا. أنا افتكرته هو، بس طلع مش هو. كم مرة زرت اليابان؟ كم مرة زرت؟ مرة. والله العظيم مرة. كم مرة لعبتي football بحياتك؟ كتير. كم مرة طلبتي من روتانا تساعدك ماديا؟ شو كم مرة؟ كتير. ولا مرة؟ كتير والله العظيم كتير. شاب خالد أنكر، بس بدون رد طبعا. okay، شاب خالد أنكر إنكم كنتوا مخطوبين. نعم، أنكر؟ أنكر مؤخرا، نعم. ده ياكل بيقول، ده ياكل وينكر خالد. مع انه باحد البرامج المقدم ذكر هالمعلومه، ولكن هو ما اعترض عليها، انما لما سئل شخصيا قال ما كنت خاطب فله. شوفي يا حبيبتي، بالنسبه لخالد لولا التصرفاته اللي كانت غير لائقه بالنسبه لاهلي لكان انا كنت بحبه، بس اهلي عارضوا عليه. لكن هلا متزوجه منه وعندك اولاد كمان. لا كنت متزوجه منه، انا حبيته لخالد، هو حبني اكيد، هو عارف انه هو حبني، بس الاهل عارضوا كثير، لانه انت عارفه الوالد انسان بيصلي وكذا، الله يرحمه. كيف انقطعت صلتك بجمال عبد الحميد؟ بتحسي انه ظلمك لما تخلى عنك؟ ما تخلاش عني جمال، جمال اخذوني من عنده لما صارت الكارثه بتاعتي، اخذوني من عنده. ولكن بعدين تركك، مفروض كان يوقف. ما تركنيش، وقف بس ويسافر مطرح ما انت تكوني موجوده. وقف، بس النتيجه اهي لهلا، يعني في ناس كبار عم تتدخل. يعني كيف انتهت العلاقه؟ كانت كثير دراميه؟ لا والله جدا كويسه، والله يوفقه هو واهله وقفوا معي، جدا كانوا كويسين حقيقه. في اتصال لغايه هلا؟ ولا مره. معه ولا مره؟ ولا مره. حلو، شفتي؟ كم مرة حسيتي بالندم انه شاركتي معنا بالبرنامج اليوم؟ ولا مرة. كم مرة شعرتي انك بحاجة لتغيري شكلك كليا وقلتي لمرايتك شو صايرة بشعة اليوم؟ لما اكون مدبرسة. كم مرة غبتي عن الوعي وانت عم تغني على المسرح؟ ابدا ولا مرة. كم مرة وقعتي بالشارع؟ ولا مرة. كم مرة قلتي ولا مرة بهالفقرة؟ ولا مرة. تتذكري شو كانت الكلمة الممنوعة بهالفقرة؟ يا حياتي. تتذكري؟ تتذكري شو كانت الكلمة الممنوعة بهالفقرة؟ كلا. ما شاء الله، اخر شيء يعني قلتي هيك هيك قلتها ولا مرة. مين رح تقلدي لنا؟ فهد بلان؟ okay، مين بدك؟ sorry بس بالشكل وبالصوت، مش هداك فقط فهد بالصوت. بلان وانا فلة دبلان. يا اهل الهوى لا ايمان وبدن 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 مكتوب عليهم قلة الراحة. ما كفاية. طيب إذا بتقلدي فنانة، مين بتقلدي؟ ما تزعليش مني please. okay. بس مش حافظة الكلام. من بعد ما قلدت فلة اللي دق اللي على قد ما حيفاني، على قد ما حيفاني، اوف اوف ماني ماني ني اوف يلي مقدسي. ماني ني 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 اوف اوف فلة. مين sorry حبيبتي، انا بقلد اللي بحبهم، انا بقلد اللي بحبهم، وانا قلدوني. انت شوفي كده كيف قلدني في تشكرات. بس بتعتقدي بانه اشياء هيك. بتعتقدي بانه نيلي مقدسي لو شفتك عم تقلديها بهالطريقة رح والله حتضحك، عارفه انه حتضحك. رح تضحك؟ رح تضحك اذا فنان يعني. هي انا عارفه انه نيلي مقدسي لها هذه كاريزما بتاعها، هذه هي، مشان هيك انا قلدتها. بس انا بعتقد بانك نجحت كثير بالتقليد. كان فهد بلان او نيلي مقدسي. وهلا نحن وياكي فله من بعد ما استمتعنا بهاللحظات الحلوة معك. نعم. ننتقل لفقره ثانية، وهي لما الصورة تتكلم. نعم.